السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين. اليوم جبت لكم فيديو جديد، تجربة سبواي سيرف أحدث إصدار، واللي هو 1.94.0. أعزائي المشاهدين، طبعا ما بظن بيقبش أو ما بسوية واضحة للشاشة وقت التصوير، فلذلك بإمكانكم إنه تعلوا الجودة وتسووا يعني جودة كويسة. طبعا أعزائي المشاهدين، بإمكانكم إنه تنزلوها من أي متجر، مثلا بتقدروا إنه تنزلوها من إيبس أو من أبي كيو، أو ما بعد هيك أنا بسميه، أو من متجر بلاي، بس الأغلبية ما عندهم حساب، فلذلك بيحسنوا ينزلوها من متجر من هدول المتاجر اللي ما بدها حساب. طبعا أعزائي المشاهدين، مثل ما شايفين هون بحثنا سبواي سيرف، بحثنا عليها. طبعا هي صارت هيك. طبعا هذا مثل ما شايفين، هذا الغلاف صار مثل كأني غلاف رعب أو عيد هالوين، اللي هي اللي مساوية اللعب الشركة ببلدها في عيد هالوين أو شي عيد. طبعا أعزائي المشاهدين، رح ننتظر شوي كمان شوي. أعزائي المشاهدين، أعزائي المشاهدين، هلا رح نبدأ. مثل ما شايفين صار الشرطي مومياء، وإذا لاحظتوا كمان كلبه صار مثل عظمي، وصار التحرك فيها للقطارات، النط على القطارات أسهل، أو كمان يعني أسهل من هداك الإصدار القديم. وبس أنا عتقطش عندي شوي. مثل ما شايفين كتير صار سهل وحلو، وجرافيك تبعه صار عالي شوي مثل ما شايفين. طبعا وقت تحرك اصبعتك احيانا بتلاقي صعوبة بتحريكه، بس هيك صار بلمسة وحدة بتحسن رأسه يلف. مثل ما شايفين كمان ضافوا، اذا بتشوفوا فوق بالاعلى مثل هون في خفاش موف، هذا تضافوه. طبعا بكل اصدار بضيفوا شغلة جديدة. طبعا مثل هداك الاصدار كانت مدينة هونغ كونغ، او مدينة صينية، او مدينة صينية او يابانية. مثل ما شايفين هذا الفوق الخفاش، بتحسنوا انه تجيبوه كمان مثل العادة انت ماشي عادي. كل ما بتجمعوا 10 مثلا منهم مثل هذا، بتجمعوا 10 مثلا بيعطيكم كيس مال. بعدين بعد مدة شهر او حتى يمكن جمعة ينزلوا الشركة إصدار جديد. طبعا هلا رح نخسر حالنا، ورح نفرجيكم إيش ضافوا شخصيات وإيش ضافوا مزلجات. رح ناخد هذا ورح نطلع، رح ندخل على محل الشخصيات. مثل ما شايفين ضافوا هاي الامرأة اللي مع شمسية، وضافوا كمان هاي رجل مثل ساحر او شي، له هذا اللبس وله كمان هذا اللبس. وضافوا كمان هذا الرجل اللي بده شراء، يعني عيطينكم مدة محددة لشرائه. وكمان ضافوا هذا الرجل مثل ما بعرف ممسوخ او شي، هدول اللبس 3 إله. وهدول 4 شخصيات ضافوهم. والآن على المزالج مثل ما شايفين ضافوا هاي المزلجة اللي هي مثل بطيخة أو يقطينة، هي ضافوها بس برتقانية. وضافوا كمان مثل هالزي المرعب مثل ما شايفين مزلجة، وإلى نوعين كمان خجك تختفي فيها. وضافوا كمان هذا الباب القبر أو شي،
وضافوا هاي المزلجة الطائرة، هيك بنشوفها بأفلام الكرتون. طبعا بدها شراء كمان هي، وإلها وقت محدد للشراء. أعزائي المشاهدين، هذا كل اللي ضافوها بلعبة سبواي سيرف آخر إصدار. أعزائي المشاهدين، إذا أعجبكم الفيديو أتمنى إنه تدعموني بلايك وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.